بنهاية يناير من العام الحالي أصبح أوميكرون هو المتحور السائد في العالم من فيروس كورونا. يا ترى إيه أعراض الإصابة بيه؟ إزاي نفرق بين الإصابة بيه والإصابة بنزلات البرد المنتشرة في فصل الشتاء اللي بنعيشه اليومين دول؟ ونعمل إيه لو حسينا بأعراض الإصابة بالفيروس؟ كل الكلام ده هيكون موضوع حلقتنا النهاردة. اهلا بيكم، انا دكتور ايمن المسلمي ودي حلقه جديده من حلقاتنا على قناتكم دنيا الدواء. اعراض اوميكرون اللي تم رصدها حول العالم لحالات ثبتت ايجابيتها هي بتنقسم لاعراض شائعه، ودي 7 اعراض، وهي حكه في الحلق، التعب الشديد، الام في العضلات، الام في اسفل الظهر، تعرق ليلي، الصداع المفاجئ، والسعال الجاف. هل الأعراض ال7 دي لازم تكون كلها مجتمعة في الشخص عشان نقول إنه مصاب بفيروس كورونا أو متحور أوميكرون؟ لا، يكفي بس ظهور 3 أعراض على الشخص منهم. لو ده حصل فالشخص بنسبة كبيرة مصاب بفيروس أوميكرون. لاحظنا إن إحنا ما ذكرناش ارتفاع درجة الحرارة، فارتفاع درجة الحرارة مش شرط يحصل عشان نقول إن الشخص مصاب بالفيروس. كمان لو حصل ارتفاع في درجة الحرارة فده مش معناه إن الشخص مش مصاب بالفيروس. إحنا اتكلمنا عن الأعراض الشائعة، وده ياخدنا للأعراض الغير شائعة اللي بتحصل بنسبة أقل، ودي 3 أعراض. تغير الصوت، ده ممكن يكون العرض الأول اللي بيحصل قبل ظهور أي أعراض تانية. عشان كده بعض العلماء قالوا يمكنك سماع أوميكرون قبل الشعور بيه. تاني عرض من الأعراض الغير الشائعة للإصابة بالفيروس هو التهاب الملتحمة، أو ما يسمى بالعين الوردية. والملتحمة هي الغشاء الرقيق اللي بيبطن الجفون من الداخل. ثالث عرض غير شائع للإصابة بالفيروس هو ظهور طفح جلدي، نتوءات حمراء وأرجوانية على أصابع اليدين والقدمين، وبيحصل تورم مؤلم في الأصابع دي. نيجي لنقطة إزاي نفرق بين الإصابة بأوميكرون والإصابة بنزلات البرد. أعراض الإصابة بأوميكرون بتتشابه لحد كبير جدا مع أعراض الإصابة بنزلات البرد، وده بسبب الطفرات اللي طرأت على الفيروس، لدرجة إن بعض العلماء قالوا إن مستحيل تفرق ما بين الإصابة بنزلة البرد والإصابة بفيروس أوميكرون. وده اللي قاله مثلا البروفيسور إسكال بيترسون من مستشفى جامعة أرهوس بالدنمارك، اختصاصية الأمراض المعدية في جامعة دالهوزي بكندا، قالت إنه من الصعب جدا التمييز بين الأعراض في حالة الإصابة بالفيروس وحالة الإصابة بنزلة البرد أو الإنفلونزا الموسمية. وقالت إنه لو عندك أعراض نزلة برد خفيفة أو شديدة فمن المحتمل جدا إنك تكون مصاب بفيروس أوميكرون. كمان عالم الفيروسات البروفيسور لورانس يونغ قال إنه في تداخل ما بين أعراض الإصابة بنزلات البرد والإصابة بأوميكرون، وقال بالفعل ربع المصابين بنزلات البرد هم مصابين بفيروس كوفيد 19. لكن ورغم كده يفضل في 3 حاجات نقدر نميز بيها إن دي إصابة بفيروس أوميكرون مش إصابة بنزلة برد أو إنفلونزا. أول حاجة، في حالة الإصابة بأوميكرون بيحصل صداع وتعب شديد ومفاجئ. تاني حاجة، في حالة نزلة البرد الأعراض بتظهر بشكل تدريجي وبتتطور على مدار عدة أيام، لكن في حالة أوميكرون زي ما قلنا بيحصل تعب وصداع شديد وبسرعة. تالت حاجة ممكن نقدر نميز بيها بين الإصابة بنزلة البرد أو الإنفلونزا والإصابة بأوميكرون هو الأعراض التنفسية. ضيق النفس من الأعراض المميزة للإصابة بفيروس كورونا أو المتحور أوميكرون. نيجي للسؤال الأخير، نعمل إيه في حالة الشك أو التأكد من الإصابة بفيروس كورونا أو المتحور أوميكرون؟ أولاً لازم ما نستخفش بالإصابة بالمتحور ده، لأنه وإن كان الإصابة دي أعراضها أخف وأقل ضرر من المتحورات السابقة، لكن لازم نتعامل مع الموضوع بجدية ل3 أسباب. أول سبب هو إن تفضل الإشكالية هي الإشكالية لسه موجودة، وهي إنك مش هتبقى عارف إزاي جهازك المناعي وجسمك هيتعامل مع الفيروس في حالة الإصابة بيه. هل الجهاز المناعي هيقدر يتغلب عليه ولا الفيروس هيتمكن من الجسم وهيقدر يهزم جهازك المناعي؟ تاني حاجة، إن متحور أوميكرون يفضل وإن كان بنسبة أقل قادر على اختراق الجهاز التنفسي وإحداث إصابة بالصدر، وإنه يسبب مشاكل في الرئة ونقص الأكسجين وغيرها من المضاعفات اللي كانت بتعملها المتحورات التانية. وإن كان ده بنسبة أقل مثلا من متحور زي دلتا، لكن الفيروس قادر على إنه يعمل نفس الأعراض دي. عشان كده أحب أنوه على نقطة، إن الاعتقاد السائد
زائد ان فيروس اوميكرون بيصيب الجهاز التنفسي العلوي بس، الانف والحلق، ده اعتقاد خاطئ. زي ما قلت فيروس اوميكرون قادر على اختراق الجهاز التنفسي السفلي واحداث اصابات برضه بيه. تالت حاجه مقلقه جدا وهي سرعه انتشار فيروس اوميكرون. فيروس اوميكرون هو الاسرع والاكثر انتشارا ما بين كل متحورات فيروس كورونا اللي ظهرت قبل كده، وبالتالي كل شخص مصاب بيكون مصدر للعدوى لعدد كبير جدا من الناس حواليه، وما نضمنش طبعا الناس اللي هيتنقل لها العدوى دي اكيد هيكون ما بينها ناس ما اتطعمتش، ناس مناعتها ضعيفه، ناس حالتها حرجه، او اصحاب امراض مزمنه. يبقى قلنا اول حاجه ان احنا ما بنستهونش بالفيروس وبنتعامل مع الموضوع بجديه. تاني حاجه وهي في حاله الاصابه بالاعراض او الشعور باعراض الاصابه بالفيروس، تاني حاجه بنعملها هي العزل لمده من 5 ل 7 ايام. بنتعزل وبنلبس كمامه وما بنختلطش بالاخرين لحد ما تروح الاعراض ويعدي علينا برضو اخر 3 ايام من غير ارتفاع في درجه الحراره او الشعور باعراض تنفسيه. في حاله ان الحاله مستقره والاعراض بسيطه، ففي خلال فتره العزل دي ممكن نستخدم بعض الادويه بالرجوع للطبيب المختص. نقدر نستخدم باراسيتامول لتسكين الالم وخفض الحراره في حاله وجودهم، نقدر نستخدم مذيب للبلغم ومهدئ للسعال في حاله ظهورهم، نقدر كمان نستخدم مكملات غذائيه بتحتوي على فيتامين سي وزنك وفيتامين د. في حاله وجود رشح وسيلان في الانف نقدر نستعمل مضادات الهستامين او بخاخات الانف، وطبعا كل ده زي ما اتفقنا بالرجوع لطبيب متخصص. وبحب اكد على نقطه وهي اننا ما نستخدمش مضادات حيويه ولا مضادات للفيروسات ولا كورتيزونات الا بامر من الطبيب المعالج. مهم نشرب سوائل دافيه كتير، مهم نتناول كتير من الخضروات والفاكهه الطازجه، مهم نتناول الفواكه الغنيه بفيتامين سي، الحمضيات زي البرتقال واليوسفي والليمون وغيرها. نقدر نغسل الانف بمحلول ملحي، نقدر نتغرغر بمضمضات مطهره للحلق. نحاول بقى قدر الامكان في الفتره دي نتجنب الوجبات السريعه، الاطعمه المقليه، اللحوم المصنعه، الاكلات اللي بتحتوي على نسبه عاليه من المواد الحافظه. عموما الاكل الغير صحي نحاول نتجنبه قدر الامكان. في اخر الحلقه بس بنوه على انه في 3 حالات لازم يكون فيهم عزل في مستشفى او متابعه مع طبيب متخصص. لو المصاب من الفئات المعرضه للخطر، الناس اللي محتاجه رعايه خاصه زي كبار السن واصحاب الامراض المزمنه واصحاب الامراض الصدريه والناس اللي مناعتها ضعيفه. تاني حاله لو ظهر في اي وقت اعراض تنفسيه، ضيق في النفس، الم في الصدر، سعال مستمر. تالت حاله هو لو الاعراض سائد بعد من 2 ل3 او ما حصلش تحسن ولو تدريجي وبسيط بعد مرور من 3 ل 4 ايام من ظهور الاعراض. في ال3 حالات دي زي ما قلت هيبقى ضروري جدا ان احنا نتوجه لاي مستشفى او نتابع مع طبيب متخصص. بكده تكون خلصت حلقتنا النهارده. بتمنى لكم كل الصحه والسعاده، وبتمنى استمرار دعمكم لينا بالاشتراك والمشاركه والاعجاب وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد لينا. شكرا لمتابعتكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.